هنهرب ولا هنفضل قاعدين نبص لبعض. ايوه افتكرت. هو احنا كنا بنهرب ليه؟ طب بص بقى، احنا لو مش هنهرب انا ارجع تاني عشان مش حامل الكهرباء. انا عندي فكره. احنا يبقى انت اول واحد تنط من احنا واقفين نفوس. ايوه نط بقى. طب نط يا عم. يلا يا عم انت وهو معاه. قدام يا ولاد المجانين، على تحت يا ولاد المجانين. What the? What?